النهارده هنقدم الرنجة بشكل جديد مع صوص رهيب، وهو ازاي تنقيها كده ناشفة وجسمها ناشف وظهرها ناشف، ما تكونش طرية ومطلعة دم او حاجة من بطنها. دلوقتي بخليها اهو، بخلي مناديل المطبخ جنبي عشان انا بمسح اي حاجة على الرنجة، سوائل او اي دم. طلع منضفها، امسح اي حاجه انا مش حباها. الرنجه دي انا منقياها دلعه عشان انا بحب الدلعه، مش بحب الحدقه، وبحب اعملها على البارد لان هي اصلا مدخنه. فما انصحش ان هي تتعمل على النار تاني لان بتزيد ملوحه وتملح اكتر. بخليها هو واشيل جلدها، اي زيادات اي سفة بطلعه. انا اللحمه بتاعه البطن بتبقى خفيفه ملهاش لازمه، هي اهم حاجه الظهر. اخلي التانية، بطلع اي سفة والسلسله اللي في الظهر، بنضف اي حاجه عندي او سوائل، وبشيل الحته الخفيفه بتاعه البطن دي. اهم حاجه ان انا اخليها واشيل الجلد من عليها عشان لما اقدمها مع الصوص تبقى سهله للي بياكلها. النهارده عاملين صوص رهيب جميل جدا هيعجبكم. اكرر العمليه بقى، اخلي كله الكميه اللي معايا، امسح اي حاجه شايفاها مش كويسه، اشيل اي سفه واشيل الجلده بتاعتها اللي في الظهر عشان تبقى سهله في الاكل. المنظر ده لغايه ما اخلص معايا الرنجه، كميه الرنجه اللي انت عايزاها جربيها بالشكل ده تبقى جميله. اي سفه شايفاه اشيله، والجلد ده اشيله برضه، استغنى عنه عشان تبقى شكلها حلو في التقديم. انا هقدم صوصين، صوص الطحينه وصوص المستردة. معانا طحينه خام وميه مغليه وليمون وخل وزيت وملح وفلفل وشطه وكمون، ومش هكتر الملح عشان اصلا الرنجة يعني فيها نسبة ملوحة. بحط الخل واحط الشطة معانا والكمون ورشة ملح خفيفة وزيت والليمون، وهنزل واحدة واحدة بالمية لغاية ما اوصل للسمك اللي انا عايزاه. اقلب واشوف لو كان محتاجة مية اضيف تاني لغاية ما اوصل للسمك اللي انا عايزاه. ممكن احط بودرة ثوم، ممكن تحطي الاضافات اللي انت عايزاها. صوص طحينة بيمشي برضك مع الرنجة. لغاية ما اوصل للسمك اللي انا عايزاه. انا كده خلاص، هي خلصت كده معايا، بالنسبة لي كده السمك حلو. هنعمل الصوص التاني، صوص رهيب جميل جدا عجبهم. عندي معلقتين مستردة، معلقتين مايونيز، معلقتين زبادي وليمون وزيت وبشر ليمون. حط معلقتين كبار مستردة، ممكن 3. هنحط كل المكونات على المستردة، المايونيز
والزبادي معلقتين كبار زبادي، وبشر الليمون، وهنا هنضيف معلقتين الزيت كبار، وعصير ليمونة او ليمونتين. هنا هخلط كل المكونات وكده يبقى الصوص معانا جاهز. لونه وطعمه خطير، جربوه مش هتندموا. قلب كل المكونات معانا كويس، وكده هيكون الصوص معانا خلص. سهل جدا، ولونه وطعمه ده الكاميرا هنا ظلماه، لونه وطعمه خطير. وهنا اهو قدمنا مع الرنجة بطاطس خليناها، ومعانا صوص المستردة، ومعانا صوص الطحينة او سلطة الطحينة. حاجة جميلة، حاجة وهم. جربوه مش هتبطلي تعملي صوص المستردة. بص انا زينته من فوق، بس حاجة جميلة وخطيرة جدا بالشكل ده. المستردة ده خطير، وجربوه، صحة وهنا على قلوبكم.